عم بتكز على أسنانك أو عم بتعاني من وجع راس مزمن، السبب هو تشنج بالعضلات من وراء الستريس وضغط الحياة اليومي. والحل في مش ضروري يكون بالبوتوكس، الحل في يكون بالفيس مساج، نستعمل فيها ديب بس كنترول بريشر مساج بمطارح معينة بالوجه بالفك بالرقبة وبالراس، كرمال نخفف من تشنج هدول العضلات ونزيد الدورة الدموية. وهذا الشيء بيساعد إنه يخفف من أوجاع الفك، يخفف من الكز على الأسنان، يخفف من وجع الراس، وإنه يخليك تنعم بنوم أريح. الحلو بهدول الجلسات انه بس بياخدوا من 20 ل 30 دقيقة وبتشوف ريزلت من اول جلسة. فاذا انت كنت عم بتعاني من وجع بين راسك كز على الاسنان، ما تنسى انه في حل، والحل هين وسريع ورح يفيدك كتير.